الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد، أحبتي في الله، إني أريد أن أتحدث أمامكم حول الآية القرآنية إنك لعلى خلق عظيم. يا زملائي وأحبائي، حينما نطالع سيرة النبوية ونتعمق في عمقها وكنهها فنجد أن هذه السيرة سيرة كاملة، سيرة شاملة، سيرة معجزة، سيرة مطهرة، سيرة عطرة نيرة، سيرة تهوى إليها القلوب وتشتاق إليها النفوس. إنها تتنزه عن العيوب والنقائص وتتنزه عن الرذائل والخصائص. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. يا إخواني البررة، لكن الناخبة الهلقة لهذه السيرة النبوية فريدة فظة تتجلى فيها النماذج العالية من السلوكيات الإنسانية، تتجلى فيها الصفات النبيلة الخارقة، تتجلى فيها المكارم المعجزة من التواضع والخضوع، تتجلى فيها العملية من العفو والكرم والجود والسخاء والعطف واللطف والرحمة والشفقة والتودد والمحبة. لذلك شهد الله تبارك فقال إنك لعلى خلق عظيم. يا إخواني، هذا معلوم لديكم أن نبينا الأمي الكريم تحمل المصائب العظيمة والفتن الهالكة. إنه واجه المشاكل والعوائق، واجه المخالفة والمعاندة، واجه الأذى والتكاليف، واجه الشتم والسب، واجه المقاطعة والمضاربة إلى مدة مديدة في الحياة المكية التي تستغرق 13 سنوات من أعداء الدود والكفار والمشركين، حتى ضاق به العيش زرعا وضاقت عليه الأرض بما رحبت، فهاجر وطنه العزيز وتحمل الفراق وغم الفراق حتى تم له النصر الإلهي، ظهر له الفتح الأبلج. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. يا إخواني، لكنه لم يسلك مسلك الحكام الظالمين الذين يتولون الحكومات فيبيدون المخالفين إبادة غاشمة فينتقمون شد الانتقام، بل إنه كان نبيا، إنه كان رؤوفا رحيما، إنه كان أرسل رحمة للعالمين. لذلك أعلن بعد فتحه العظيم إعلانا سافرا، إعلانا واضحا، إعلانا يتحير به العقل الإنساني. إنه أعلن لا تثريب عليكم اليوم وأنتم الطلقاء. إنه عفا عمن ظلم، عفا عمن أساء، عفا عمن خالف، عفا عمن عاند، عفا عمن طغى وبغى عليه، فقال من دخله كان آمنا. مرت الدهور وما أتينا بمثله، مرت الدهور وما أتينا بمثله، ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه.